راح تشوفوه جنون بجنون. يلي قلبه ضعيف ما يحضر الحلقة. إيه. يلي معه سكري ما يحضر الحلقة. الحبالة ما يحضروا الحلقة. يا الله شو بدنا نعمل؟ أنا ما راح أحضر الحلقة، راح أحضرها هيك. ماريو رجع. اشتقتوا لنا بموسم جديد. يلا ضيوف مميزين وألعاب جديدة كتير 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 جنون. الليل جنون season 2، ابتداء من الأحد 14 الشهر 8:45 المساء على ال MTV.